طيب لو انا مش غلطان يبقى احنا كويسين، مش غلطانين. قرارات مهمه محتاجين ناخدها في سن صغير مش عارفين، بس احنا مش غلطانين. امال مين اللي غلطان يعني؟ الله. هو الموضوع بمنتهى البساطه. اطبخ يا جاريه، كلف يا سيدي. المجتمع كله هيجي يطلب مني ان انا اكون عندي مهارات التفكير التحليلي والمنطقي والايجابي والابتكاري كل different ways of thinking، وعندي اليات اتخاذ القرار الصحيحه، وعندي الموضوعيه، وعندي الحياديه. انا عمال اقول في مهارات اساسيه مجتمع كله مره واحده بيجي يطلبها مني في سن معين كده، واما ما يلاقيهاش يغلطني. طب وانتوا قدمتوا لي ايه من الكلام ده؟ يعني انا مثلا كان عندي 4 سنين بزعق وبعيط، حد كلمني ايه الاحساس اللي انت حاسس بيه؟ انت ليه غضبان؟ طب كنت ممكن تعمل ايه بدل الغضب ده؟ مفيش الكلام ده. مفيش الكلام ده. احنا مش في الدنمارك. يعني مثلا في كندا، انا عشت في كندا 4 سنين وبناتي الاثنين في الجامعه في كندا حاليا. ظروفهم احسن شويه، وهي مش كندا بس، يعني هي كندا وكل العالم الغربي. يعني انت اصلا ما تقدرش تتخرج من ثانويه عامه غير لما تكون اشتغلت عدد ساعات معين. عدد ساعات معين ده بيوصل تقريبا من 3 ل 6 شهور. ما تقدرش اصلا تتخرج، يعني مش هتتخرج من هاي سكول من ثانوي غير لما تكون اشتغلت، وساعات كذا شغلانه. انا كنت بطير في تورونتو، وكان بيجي لنا ناس في ثانوي بشكل منتظم، سواء في تانية او في ثالثه ثانوي. عندك الخيار تعمله في جريد 11 او جريد 12، وساعات على السنتين دول. بندربهم على اي شغلانه يعملوها. في الاغلبيه بتبقى في العمليات وفي الديسباتش وفي الاوبريشنز يعني، وبيشتغلوا كانهم موظفين. يعني يجي في الميعاد لابس اللبس اللي المفروض يتلبس، بيتدرب على السوفت وير المفروض يشتغل، وبيكلم الناس كانه موظف. ومديره اللي هو بيبقى طيار عادي او حد من شركه الطيران عندنا بيكتب فيه تقارير لمدرسينه، ومدرسينه بيعملوا عليه سبوت تشيكس، يعني تفتيش مفاجئ. بييجوا الشغل ويشوفوه موجود ولا لا، او يسالوا مشرفينه هو شغال ولا لا. فاللي حابب مجال معين كان بيختار انه يقضي فتره التدريب دي في المجال ده. فانا فاكر كويس ان واحد صاحبنا قبل ما يبقى طيار هو كان بيقارن ما بين الطيران وبين هندسه السيارات. فلما كان في تانية ثانوي راح قضى 3 شهور مع VW، وقضاهم في شغلانات مختلفة في VW. من كتر المعلومات اللي لمها عن شغلانة مهندس السيارات والكلام ده، اكتشف ان لا، هو مش ده اللي كان فاكره، مش ده اللي كان بيحبه. السنة اللي بعدها قضى 3 شهور تانيين مع شركة طيران، فتأكد ان لا، هو ده اللي انا عايز اطلع. وبالتالي لما اخذ القرار كان قرار سهل، وبالتالي هو من انجح الناس اللي ممكن تشوفهم حاليا. مدرب قديم جدا في سلطه الطيران المدني في تورونتو كندا. فاطبخ يا جاريه، كلف يا سيدي. انتوا علمتوني حاجه، انتوا تحاسبوني دلوقتي. فاللي احنا هنحاول نعمله دلوقتي ده هو ان احنا هنتعلم بنفسنا بقى. ما حدش قال لنا حاجه. طب يلا بقى، كميه المهارات اللي قلناها دي نمسكها واحده واحده ونشوف هي ليه مهمه وعايزين نعملها ازاي.